وحكايتك، بس ايه فيك حاجة مش عادية. تعال تكفين بهاء سلطان مولع. بس الدنيا ليل والناس بتنام، ايش فيك؟ والله انا اموت بالليل، انا حياتي اصلا ليل وصوتي ليلي اصلا. يما انت تدرين بصوتي بامريكا، بامريكا انا يسموني الصوت ال slow، الصوت العذب اللي ينوم العالم. يا عليك. الله الله عليك يا عزيز، انا سمعتك تغني نزلت عشانك. اي هذا الفن بعد عمري. صدقين زوجة اخوي هذه مرة صالحة، هذه اللي تدعم الفن والفنانين. عاد تدري لو انا اختك كان سويت لك اقوى البوم، ها، وصورك بكل شوارع الكويت. بس اختك شو نسوي، ما تحب تشوف اخوانها ناجحين. اقول انتي لا تشيشين الولد على اخته، ترى انا اعرفك عدل، نواياك خبيثة. ايش دعوه خالتي، ما سويت شيء، ما قلت شيء، قاعد عن ولدك انا، دايما تبي تفهميني غلط. بس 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 ولا كلمة، خلا تقص عليك. okay ما خلصت، good night. بحوي انت بعد. good night. ما عليك منها، اختك ما تحب تشوفك ناجح. سمعيني وانت سعيدة تكفين. انا الحين مسوي غنية بس قايد يعني شوي، بس مسجلها، بس ما فيها كلام للحين، بس الحان. قايد؟ ايه، ومسويها نقازيه بيني وبينك، ابي اصيد الناس اللي تحب تستانس ترقص شي، عرفتي؟ علي يلا قول. بس لا تجاملي لي وتسلكي لي. لا okay. okay. وراس امك سمعي تكفى. okay. تخيلي شي كاشخ و leather وشي وجو مطر وحبيبتي وايد حلوة. ها. والله انت فنان. سمعي اللحن تكفى. سمعي الحين بس ما ركبنا الكلام. الله. تخيلي سيايير ولايا. حبيبي. والله انت صدق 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 تستاهل. تحسين كذي انتي؟ اي هاي. على فكرة أنا كل ما أطلع تدري إن 10 يصورون معي قاعد أتأذى، أنا خايف باكر أحد يحط فيديو حقي ينشر فضيحة حقي وخايف بصراحة. شنو أنت مشهور؟ أنت مصدقك؟ ها يعني عندك جماهير وكذي؟ أنا ما أقدر أتمشى في فريجنا. يبا يبا، أبوي وين؟ أبوي من صجه شلون يهدني هني بروحي ويخليني؟ شو أسوي الحين؟